جيناك جيناك يا ابو الوفا لما 40 قدار نزحف زحف على الجمر عفنا الاهل والدار عنك فلا نبتعد بينا الزمن لو دار نقسم بطاها النبي الرب راح وسرى لو صار دربك ذبح عالموت نوقف سرى حبك رضحت بزغر بعروق دمي سرى واسمك بنص القلب خطيت انا لافته وعيون تهل دمع والقبتك لافت يا ابن الوصي الذي غير ابد لافت جيتك بنار اشتعل ازحف زحف عالراح وقليب فر مني لك عافاني امشي وراح الضدوك مش حصلوا ولوا زمنهم راح رد لينا هذا الحكم وبيدي انا صار الامر نفني اللي بغضك فني لو يوصلن امر اللي ضوقنا مر الامس لابد نضوق الامر نقلب الدنيا وعلي لو امر انه وصل انصير حربة غضب وانطش لحمهم وصل عنوان شيع البلد من علي عدنا وصل وقع علي حيدر وختم عليه ومضى بيدينا صار الحكي ذاك وكتهم مضى ما ننسى ذاك الظلم ولا قلب عدنا يهيد ما ننسى ذاك الظلم أو لا قلب عدنا يهيد شلبنا بيها بعد لا أبد منهيد يا حسين اسمك درع يخسل علينا يهيد القبل والما قبل يطق راسه بلفش دار نندل زوايا البعث أو كل حفرة بيها جدار دولاب فرهم عكس أو سامحنا لما ندار اتناس هذا البعث عادت الدنيا تلف اتناس هذا البعث عادت الدنيا تلف ضاقوا الذل والخزي وكل قزم منهم تلف بلا غيره ومستعادوا علينا ائتلف حلمان يرجى الحكم او كل ظن يحكم يرد بلسان زيف وكذب اعلامه بيها يرد عشنا بزمنهم ظلم ساترنا ثوب اليرد يبقى رماد البعث واحنا الذهب والدور يبقى رماد البعث واحنا الذهب والدور